باهي هاني قعدت again باش نكملوا نحكوا في الموضوع finally والله تعبت. باهي السؤال اللي بعده هو كيفاش كانت تجربتك مع الغربة؟ ايش تنقول لك؟ الحقيقة هو اني حسيت روحي I was prepared for it. عرفت وكا عندي فكرة من قبل انه عرفتو كحطيت انه الورست كيس سيناريو شنو يصير اسوء حاجه هكا وراو باش نحس هكا وباش عرفتو حاولت نخلي روحي ريدي. عرفتو دونك كي جيت حسيت روحي سافا جوست اول ما جيت حاولت لماكس اني عرفتو بلي جيت ممكن الاسبوع الاولاني نروح للدار نرقد هكا نحاول اول ما نفيق الصباح نخرج من الدار وكي نروح باش نجي تعبه دونك نرقد هكا عرفتو باش ما نحس شكل بقيت وحدي وكالشعور بتاع الصدمه اللي تصير. حبيت نخلي روحي اول ما جيت هكا حبيت نخلي روحي ياسر مشغوله باش ما نحسش بك الفراغ هذاك. اما وقتاش حسيت نوعا ما غرابه وقت اللي روحت لتونس في ديسمبر ورجعت والله خيبه يعني. عرفتوا هكا مشيت وكان عنا عرس وهكا عبيد وكل نهار نمشي بحذا عبد وحس عرفتوا ضوضاء. بعد جيت هنا عرفتوا نلقى روحي كومبليتلي وحدي وحتى البرا الجو درا كيفاش عرفتوا جري والناس كلها جايين ديارهم على خاطر معناها راس عام. انا روحت ل 30 ايام من تونس شهر كامل عدت نبكي. مختصر مفيد طولش عليكم. كيفاش كانت تجربه السفر وانك تبعد على عائلتك؟ اكشلي نفس الموضوع يعني جست حكيت اني نبعد على عائلتي. عرفتوا كم مرات نبدا عايشه نورمال يعني مثلا نطيب ولا قاعده نقرا بعد فجاه عرفتوا I realize انه يعني فجأة تحس انك وحدك. عرفتوا كيفاش هكا راني مش مثلا نحب استحشت خالي تاني نمشي لدار خالي وتو سي بون اتس ايزي نو يعني. عرفتوا كتجيك صدمات ورا بعضها. نجي هكا مثلا تنرقد يا اخي نقول المره اللي فاتت قلت خينا قديش بعيده لما عرفتوا خرجت كم من روحي وشفتك دارنا وخرجت من قفص وحسبت روحي يعني في مخي انه جوجل مابس وشفت قديش قفصه وكسرين تجيبوا زيتون وسبحر وبعد ضبعت حس روحي بعيده على ما عرفتوا يا اخي تحسها يعني تصير لك برشا حاجات تجيك برشا مشاعر تبدا ياسر خايف على عائلتك وعلى العباد اللي تعرفهم ومرعوب anyways الحمد لله يعني وكهو عرفتوا الحمد لله معنا من الاخر. ما فهمش حتى بلاصه بيرفكت انه باش تحس فيها كانها في الجنه معناها. ما فهمش حتى بلاصه باش تكون 100% بيرفكت. جست شنو هو اللي يريحك انت اكثر انه كي تخزر المميزات والسلبيات نتاع كل حاجه تحس انه اوكي المميزات هذه مثلا هنا اكثر والسلبيات موجوده اما نجم نتحملها اكثر من السلبيات في بلاصه اخرى. شنو تنصح العباد اللي باش يجوا يقروا في ألمانيا؟ I would say إنه العبد يكون هكا. دونك ننصح إنه العبد بالحق يعني يكون كيكا سواء مع روحه مع العباد ومع ربي. يعني أول حاجة معناها عرفتوا وكالزيكزاغ وكالفازيد هذاكم اللي يعملوا فيها العباد حاولوا للماكسيموم انكم تبعدوا عليها. حاولوا تتشبثوا بالمبادئ اللي عندكم معناها المبادئ اللي ربوكم عليها عائلاتكم بيانسور اذا كانت مبادئ صحيحه يعني. ما تحاولوش تبدلوا من رواحكم باش تدخلوا في كوميونيتي على خاطرنا وير ديفرنت. معناها اوكي انا نجم نكون عايش مع عبد ما نعرفش من جنسيه اخرى من كلتور اخرى من معتقدات اخرى كل شيء ديفرنت نقبله ونعيش معاه في سلام ونفرح ونضحك وما الى ذلك. اما الكل حاجه حدودها انه انا مش نتخلى على الحاجات اللي عندي وعلى المبادئ اللي عندي وعلى الدين اللي عندي في سبيل انه يقبلني مجموعه متاع جروب نو. يعني العبد يكون هكا يكون كما قلت لكم يعني مريقل. عرفتوا ما يبدش ظالم روحه ولا ظالم عبيد ولا يدخل في دولابات اخرين متاع حاجات حرام ولا. عرفتوا دونك العبد هكاكا يعني يتحصل على بركه ربي في قراءته في خدمته في فلوسه في كل الحاجات اللي تتخيلوها وكهو يمشي صحيح. عرفتوا من الاخر يعني العبد يمشي صحيح. برشا عباد يجوا هنا يبدو هكا نافحين في الدنيا ولا ما نعرفش كيفاش نفسر لكم معناها كل شيء يبهر فيهم كل شيء الحاجات اللي كانوا مكبوتين منها الكل توا اتس افيلبل. اما يا وبعد معناها التربيه الصحيحه تبين وقت لي العبد تربى على حاجه انه لا مثلا هذاك راه ما يجيش هذاك لا هذاك حرام هذاك كذا هذاك كذا وتوا everything is available for you. عرفت كيفاش كل شيء موجود قدامك وتنجم تختار ايش تحب. اما
انت عندك حاجات متربى عليها، عندك مبادئ، عندك كذا، تخليك انك تختار بين التشويسز اللي عندك قدامك. anyways how are you really feeling؟ I'm feeling so weird على خاطر الفيديو دي ثالث مرة نعاوده، يعني ثالث مرة نقعد ونحكي. حتى مرة ما صارت لي ما فيش نحط التليفون ونصور ديريكتومون نكمل في ربع ساعة 4 دراج وكهو. عرفت بديت المرة الأولى نصور تقص نلقاه، عرفت قد قلت لكم نص ساعة وهو يسجل وبعد نلقاه ما سجلش. ومتوا صورت لكم وخرجت مشيت للفاك في الاخر نروح ما نخرجش ورجعت وتوا هاني قعدت ان شاء الله يكمل يعني على خاطر بحق enough. how am I really feeling؟ حاسة روحي الحمد لله، عرفتوا I'm thankful. نحاول اني نخزن الحاجات الباهية اللي موجودين في الحياة instead of اني نركز على الحاجات اللي مش باهية اللي موجودين عند حياتي العباد الكل معناها بيان سور. دونك ما فهمش حتى واحد عايش حياة بيرفكت وكل شيء هكا لماع وشقشاق. يا دونك الحمد لله نحاول اني نعيش في سلام مع روحي ومع الدنيا ومع ربي مع كل شيء. What advice you give to the younger Hiba؟ I would say اني تنقول لها يعني calm down. عرفتوا ما تسرعيش الامور. process متاع الحاجات it takes more time than ان احنا نفكروا فيه معناها. وسيرتو ان احنا تربينا في culture واللي هي موجودة معناها في ياسر بلايص في العالم أكا متاع الزربان متاع باهي تو كملت قريت توا لازمني نتخرج توا من بعد لازمني نعرس باهي لازمني خدمة لازمني. عرفتوا كأنك جاي تسطر في حياتك معناها راهي الدنيا مش هكاكا معناها. عرفتوا الدنيا مش خط كيكا، الدنيا فيها ups and downs، فيها حاجات مفاجئة تصير لك، فيها حاجات خيبة اللطف تصير لك ما كنتش متوقعها، حاجات باهية ما كنتش متوقعها تصير لك. واهم حاجة اني ننصحها روحي اني نتعلم flexibility على خاطر مخي كان ياسر مسكر. عرفتوا مسكر معناها حطيت البلان دي هذه لازمها تمشي. بالكونتر انه لا sometimes تحط بلان ما تمشيش اما تلقى حاجة اخرى، تلقى طريق اخر لحل المشكلة ديك اللي صارت لك. الحقيقة هذه حاجة مش ننصحها اليونجر هيبة على خاطر اليونجر هيبة كل تكف وتعلمتها اون فوا بور توت انه الأكفان متاع الفرص ديجا. يعني اللي يعرفوني my friends they know انه جتني منحة لتركيا fully funded باش نمشي نقرا عام الباك. اما انا رفضتها على خاطرني تقبلت في الميديسين في تونس لبرشا اسباب، خوف وحسيتها حاجة weird ولا ما نعرفش باهي وتقبلت في ميديسين ودرا شنو كل كلام هذاك. anyways من بعد عرفتش معناها فرصة، عرفتش معناها انه فرصة كي تجي ما تتعوضش. وديجا ديما نقرا في برشا كتب بيقول لك حاجه كبيره برشا تعلمتها انه راهي الفرصه تجيك في كوستيوم، يعني عرفت في شكل كوستيوم كأنها تجيك في شكل سحاره خيبه اما انت you have to see what's inside معناها. عرفت كي تجيك فرصه ما تشوفهاش انه واو ليه ما تعمل هيك، لا تجيك فرصه مغطيه بطرف هكا مسخه شوي بالحاجات الخايبه اللي فيها، تبدا تفكر في برشا مساوئ. اما you have to see what's inside of الفرصة ديك وتستغلها. يعني من وقتها وانا I'm so good at اغتنام الفرص. العبد يتعلم من الدنيا. عرفتوا صراحة قاعدة نعطيكم في دروس في الحياة. anyways علاش بطلت ما عادش تقرا في الFMT؟ اسمه فيديو واحدة. انا باش نجي سون بربي نحب نعرف شنو اول حاجه نعملها بعد ما ناخذ السكنه. حقيقه ما نعرفش اسكو تقصد سيبون هذه الفيزا تجي ولا باش تجي ما نعرفش. دونك نورمالي اول حاجات اللي تعملهم هو انك باش تجي باش تاخذ رونديفو في الرات هاوس باش تسجل الادريس نتاعك، من بعد باش تحل كونت في البنك زاد they need الادريس نتاعك يعني التسجيل اللي هي الادريس ان ميل. دونك يو نيد باش تشري بوس كهو I think so. القراية في تونس ولا في تركيا خير، وأنا من الدبلوم المستعرف بهم أكثر في العالم. تنجم تشوف الدومين اللي أنت حاب تقراه، تشوف الجامعات اللي في تونس اللي قروا في الدومين هذاك والجامعات اللي في تركيا اللي قروا في الدومين هذاك، وتشوف الرانكينج متاعهم في العالم. عرفت خاطر طفل يسأل ريال. دونك تشوف الرانكينج متاع الجامعات اللي باش تقرا فيهم. وأنا مشيت وشفت في تركيا they are doing a lot of investments في مجال التعليم أكثر من اللي العباد تتوقع. يعني مشيت عشت في كامبوس أسبوع، وكامبوس فيه متاع جامعة فيها برشا فاكولتيات
دنيا اخرى. عرفتوا تقولوا اوتيل في الغردقه، ديجا قلت لكم قبل، راهو فيه صفه نظام، فيه صفه، عرفتوا بحيره كبيره فيها حوت، فيها غابات، فيها درا شنو، راه مش نورمال يعني. عرفتوا البنايات نتاع اليونيفرسيتيز نتاعهم الليفل طياره اونستلي. دونك الحقيقه مستعرف بهم مش مستعرف بهم، زوز مستعرف بهم يعني، فمش حاجه اكثر مستعرف بها نورمالمون. اما يو كان تشيك الرانكينج نتاع الجامعه اللي انت اخترتها. عجبتك المانيا؟ الحمد لله يعني. عرفت والله كنت حابة، فهمتوا يعني وقت اللي كنت في تونس انه ذاك حابة نمشي لألمانيا كذا كذا. الحقيقة ما كانتش ألمانيا في مخي زاد وقتها، كانت عندي برشا بلايص باش نمشي لها ودرا شنو، من بعد ألمانيا هي اللي اخترتها وكانت في المستوى يعني. عرفتوا ديجا كما قلت لكم من ناحية النظافة، تحس روحك حتى تمشي تحس مخك فارغ يعني، مخك منظم، تشوف الدنيا قدامك نظيفة منظمة، كل شيء منظم، كل شيء مرسوم بالهكا بالملي. دونك اي لايك فيها برشا حاجات، اكيد فيها برشا مساوئ زاد، اما الحمد لله اهم حاجة الرضا، اهم حاجة القناعة انه اللي عندي ذا يكفيني يعني. الحمد لله معناها مش لازم العبد ديما نحب لا وديك خايبة وديك، مش باش تكون فما سيتوياسيون بارفيت. دونك الحمد لله.